السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير. كما كتلاحظوا راني في اكسيون وجيت نشوف الجديد اللي جابوا اليوم، بقوا معي. واول حاجة غادي نبداها لكم، هما جابوا هاد البلاطويات كيجيو صغيورين ماشي كبارين، عندهم الغطاءات ديالهم وعندهم ثلاثة نتاع رجيلات صغيورين. كاين اللون الذهبي وفيهم حتى اللون الفضي اللي الثمن ديالهم 3 اورو 99 سنت. ودخلوا حتى هاد الحامل نتاع الشموع، الطريقة اللي داروا ليها رائعه، بحال هكا هي كاملة نتاع الحديدة وفيها لداخل البلاصة فين تقدروا ديروا شميع لداخل. غادي هذه باش تكون الصورة واضحة كما كتلاحظوا، حتى في الصورة راهي كاينه هنايا كيفاش كتجي. فيها اللون نقولوا عليه اللون البني واللون الاسود. الثمن ديالو 2 اورو 79 سنت. وجابوا هاد البنك اللي هو كبير بزاف البنات، عنده ربعه نتاع رجيلات نتاع الخشب، وهذا تحطوه قدام الباب تاع الدار اولا في شي بيت اللي كيستحمل 100 كيلو. الثمن ديالو 24 اورو 95 سنت. وجابوا هاد بلاطويات اللي هما نتاع الخشب، الخشب خفيف اللي هو صحاب ليا ثقيل، اللي عنده ثلاثة نتاع رجيلات، تحطوا عليه الديكور او التقديم تاع الاكل باللون الاسود ب 4 اورو 79 سنت. وجابوا هاد المراية اللي كتجي دائريه باللون الاسود، الثمن ديالها 9 اورو 95 سنت. وجابوا حتى هاد البلاطو، هذا ما غاديش نقول عليه جديد حيت العام اللي فات كانوا جابوهم نتاع الخشب. هذا راه هو كيدور، فيه جوج étages، تحطوا عليه اي حاجة، المملحات او الحلويات، 5 اورو 95 سنت. وجابوا حتى هاد البلاطويات، حتى هذا غادي نقول عليه ماشي جديد حيت العام اللي فات حتى هذا جابوه، اللي فيه ثلاثة نتاع étages، هادو نتاع الحجر، تحطوا عليه اي حاجة بغيتوها ب 4 اورو 98 سنت. وشوفوا البنات اليوم شنو جابوا هاد بلاطويات هكا نتاع الحجر. كاين هذا الكبير كاع، راهو كبير بزاف، شوفوا هذا 3 اورو 99 سنت. وكاين دائري، كاين اما دائري او لا مربع ب2 اورو و38 سنت. وكاينين هادو اللي كيجيو هكا صغيورين بلاطويات، حتى هما فيهم دائري وفيهم مربع، هادو ب99 سنت. وكاينين هادو كيجيو صغارين مستطيل وصغيورين ب99 سنت. وكاين حتى هاد المنظمات كيجيو بحال هكا، فيهم ثلاثة نتاع الالوان او اربعة، اما simple جوج الوان simple او لا جوج الوان كيجيو هكا فيهم ال design. الثمن ديالهم 2 اورو 99 سنت. وكاينين حتى هاد المنظمات اللي فيهم ثلاثة، ولكن كل وحده والثمن ديالها، فيها جوج صغارين وواحدة كبيرة. الكبيرة كاع ب 4 اورو و99 سنت، والصغارين باورو 99 سنت. واذا خديتوها بحال هكا ثلاثة تقام عليكم ب 10 اورو 96 سنت. وفيهم نسيت ما قلتش لكم الالوان، فيهم اللون الابيض وحتى اللون الاسود. وجابوا حتى هذا الديكور اللي هو راه في الجهة نتاع ال vase نتاع الزجاج، وعنده ثلاثة نتاع رجيلات نتاع الحديدة باللون الاسود، وفيه هكا الاعشاب نتاع بلاستيك. الثمن ديالو 2 اورو 99. واما في الجهة فين كاين الاغلفه نتاع الافرشه، كاين هذا الغلاف بان ليا جديد نتاع الافرشه، الوساده فيها 80 على 80، الغلاف فيه 135 على 200 سنتيم. كاين هذا الشكل، كاين هذا حتى هذا ب 11 اورو و95 سنت. ودخلوا حتى هاد الاغلفه نتاع الغرف نتاع الاطفال، هذا فيه 80 على 80 في الوساده، والغلاف فيه 135 على 200 سنتيم. كاين هاد الشكل، عجبني الطريقة نتاع الوساده، فيها بحال الودينات. كاين هذا، كاين هاد الشكل، كاملين فيهم بحال الودينات في الغلاف نتاع الوساده. شوف واش كاين شي شكل اخر، كاين هاد اللون، كاين هذا على شكل فيه الفيل. الثمن ديالهم 11 اورو 95 سنت. وجابوا حتى هاد Tagesdecke. الصوره. فيها 220 على 240 سنتيم. كاين هذا اللون، كاين فيه حتى اللون ال gris والبني. 16 اورو 95 سنت. وكاين حتى هاد Tagesdecke، كتجي بحال هكا، فيها 240 على 220 سنتيم. كاين هاد اللون، كاين اللون ال rose bébé وفيه اللون زيتي، 13 اورو 95 سنت. ودخلوا حتى هاد الكادر نتاع الصور نتاع الحديدة اللي كتجي بحال هكا شفافة باللون الاسود ب2 اورو 99 سنت. وكاينين هاد الغلاف اللي هو نتاع الطاوله، اللي كيجي هكا مستطيل وطويل، اللي فيه 40 على 140 سنتيم. فيهم هكا هاد النقش، كاين الاحمر، كاين الاخضر الملكي، كاين اللون الاصفر، كاين ال gris، ب2 اورو 99 سنت. ودخلوا حتى هاد الاله اللي هي نتاع البافل، كتهز جوج، هي كهربائيه، ب14 اورو 95 سنت. وجابوا هاد العلب اللي في الباكيه، فيهم ثلاثة في الجهة نتاع الاواني، تحطوا فيهم اللي بغيتو، اللي كيتسدوا بحال هاد الطريقه، اورو 99 سنت. ودخلوا حتى هاد الطاسات اللي فيهم هكا اشكال نتاع الحيوانات. ما عرفتش انا صراحة على نفسي ما نقدرش نشرب فيهم، كل واحد والاختيار ديالو. فيهم هكا الاشكال، فلامينغو، فيه هنايا الارنب، ب92 سنت. ولاحظت اليوم دخلوا هاد الجميلات اللي هما كبار، اللي كيهزوا 5 لتر، كيجيو هكا غارقين بالغطاء ديالهم. هذا ب19 اورو 95. ودخلوا هاد ال set اللي فيه هكا السكاكين، فيهم خمسة، ربعة نتاع السكاكين وهذا اللي كنقشروا به هكا الخضر والفواكه، ب6 اورو 95 سنت. وجابوا حتى هاد السكاكين اللي في الباكيه، فيهم جوج، كيجيو هكا باللون الفضي، الثمن ديالهم 3 اورو و99 سنت. وجابوا هاد الاله اللي كنمضيو به هكا المواس، اللي فيهم ثلاثة نتاع البلايص على حسب المواس واش رقاقين هكا ولا عراضي، اورو 99 سنت. وجابوا حتى هاد الشموع، بانوا ليا جدادين. شوفوا على ال design ديالهم، كاين اللون البني، كاين الاسود، وكاين اللون الابيض، اورو 69 سنت. وجابوا حتى هاد الشموع اللي الكاس ديالهم كبير بزاف، ب4 اورو 69 سنت. ودخلوا هاد الشموع اللي في البكيه، فيهم ستة، كاين الاسود، كاين الفضي، كاين الاحمر والذهبي، ب99 سنت. ودخلوا هاد Bademantel نتاع البنيتات، كاين هاد الشكل وكاين حتى هذا. هذا عجبني اللون ديالو، ب7 اورو 95 سنت. واما في الجهة نتاع الاكسسوارات، دخلوا هادو نتاع البنيتات، هاد البابيو اللي فيهم جوج في ال paquet، كاين اما هكا هاد الالوان او لا هذا او لا اللي واحد فيه ال rose، 99 سنت. ودخلوا حتى هادو اللي في الباكيه، فيهم خمسة وفيهم الاشكال مختلفة نتاع الاكسسوارات، باورو 72 سنت. وكاينين هاد الاسفنجات نتاع المكياج في الجهة نتاع المكياج، اللي فيهم جوج ومقسومين، الثمن ديالهم 99 سنت. وجابوا حتى هادو اللي راهم في الجهة نتاع الماسكات والعناية بالوجه، كاين هاد الفوات اللي هما مسحوا بهم الوجه ديالكم، فيهم سبعة، ب2 اورو و49 سنت. وكاينه هادي بانت ليا جديده، حتى هادي كتمسحوا بها الوجه ديالكم، فيها غير وحده، 89 سنت. وكاينين هادو كويرات كتغسلوا بهم هكا الوجه ديالكم، اللي هما قساحين، ب اورو 11 سنت. واما في الجهة فين كاين المنتوجات الغذائيه، هاد البلاصة فين كاين هكا المكسرات، حيت كاين جوج، واحد الجهة فيها الحلويات وهاد الجهة كيديروا فيها هكا المكسرات. لاحظت جابوا هادي لوز effilé، اول مرة كيبان ليا، اللي فيه 120 غرام، ب اورو 59 سنت. ولاحظت في الجهة نتاع الالعاب جابوا ماركة نتاع ليغو، العشاق نتاع ليغو، هادو نتاع التركاب انا ما كنحملهمش، كيعصبوني مع اولادي هذوك الصغارين دائما. كنلقاهم في اي بلاصه. كاينه هذه اللي كتصلح من 7 سنين الفوق، وكاينه هذه من 4 سنين الفوق ب7 اورو 95 سنت. كاينه هذه على حسب الاشكال، بحال هذه من 5 سنين ب7 اورو 95. كاينه هذا على شكل هادو لينيا ب7 اورو و95، كاملين بنفس الثمن. كاين هادو نتاع الوليدات اللي هما صغيورين من عام ونص. كاينه هادي نتاع البنيتات، فيهم هكا Frozen من 5 سنين الفوق ب7 اورو 95، قلت لكم نفس الثمن. واما في جهة في كاين الالعاب، لاحظت جابوا هاد الدفتر تاع البنيتات، عجبني دفتر ذكريات مع القفل والمفتاح في هذا الشكل. وكاين هذا واللون ال pink 2 اورو 99 سنت. وجابوا هاد الالعاب، هاد Wasserkocher تاع بلاستيك تاع البنيتات، حتى الوليدات كيعجبهم بحال هاد الشيء، 5 اورو 95 سنت. ولاحظت جابوا هاد الشيء اللي عنده العلاقة مع هاري بوتر، هادو فيهم كاع الشخصيات اللي لعبوا في بوتر ب2 اورو 99 سنت. وكاينين هادو داك العصا نتاع هاري بوتر ب1 اورو و99 سنت. وكما كتلاحظوا هادو هما الاشياء اللي جابوا اليوم اكسيو. غادي نخليكم في امان الله، ان شاء الله في شي فيديو مقبل بحول الله.